Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Yeni bir ders videosu serisiyle karşınızdayım. Bu serimizde Arapça başlangıç seviyesindeki hikayeler seslendirilmiştir. Bu videolardaki amaç Arapça dinlediğini anlama ve cümle yapısını tanıma amaçlanmaktadır. İlk hikayemiz Havili Entegrayn. كانت هالة سعيدة جدا، وشعرت أن كل ما حولها سعيد. سألتها صديقتها ريمو عن سبب سعادتها، فأجابتها وهي تبتسم: اليوم آخر يوم لنا في المدرسة. أخذت هالة تفكر. فهي انما تعود الى البيت لن تكون بحاجه الى ان تقرا او تكتب ولن تستيقظ مبكرا طوال العطله الصيفيه وصلت هاله الى البيت حيت امها واباها ثم اتجهت الى غرفتها لقد قررت ان تفعل شيئا خطيراً. امسكت هالة بكتبها ثم صعدت السلمة لترميها في مستودع البيت المهجور انتبه والد هالة الى اهمالها كتبها وهجرها لها وصمم ان يعلمها درسا لن تنساه وفي مساء اليوم الثاني قدم والد هالة لابنته الصغيرة العابا جميلة، ففرحت بذلك كثيرا، ولكن فرحها لم يدم طويلا. كان على هالة ان تجمع قطع كل لعبة حتى تتمكن من اللعب بها. ولكنها لم تستطع طلبت من أبيها أن يساعدها، فقال لها: حاولي أن تقرأي، فقالت هالة: ولكني لا أعرف القراءة، ذهبت هالة لمشاهدة برامج الأطفال في التلفاز، وقالت: بالتأكيد ستكون أجمل من القراءة. واللعب. لم يفهم حال ما يدور في قصص تلك البرامج فلقد كانت باللغه الانجليزيه طلبت من والدها ان يقرا لها الترجمه فقال هافلي ان تقراي فردت بصوت ضعيف ولكني لا اعرف القراءه تناولت هاله بعض القصص الملونه التي فيها صور جميله رجعت والدها ان يقراها لها فقال هاذي لي ان تقراي فقالت ولكني لا اعرف القراءه احست هاله بالضيق الشديد فهي لا تستطيع ان تعمل شيئا دون القراءه جلست هاله في غرفتها حزينه واخذت تبكي وتبكي دخل والد هاله الى غرفتها وقال لها ارايت يا هاله ما فائده الكتب التي لم تهتمي بها وقمت بوضعها في المستودع لم يجب هلا بأي كلمة بل أسرعت إلى المستودع وجمعت كتبها وضمتها إلى صدرها وهي تقول ما أجمل الحياة مع هذه الكتب الرائعة سعيد حزين تبتسم تقرأ tektubu sullemun müstevdaun kıt'atun kıta'un kıssatun kısasın ilk hikayemizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve görüş ve önerilerinizi bizimle bildirmenizi, bize bildirmenizi isterim.